السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. كيما على بالكم خوتي، كي يكونوا فيديوهات فيهم منفعة عامة للناس نشروهم في القناة. هذا خونا صانع مجوهرات عنده حانوت في ولاية قسنطينة. البارح انشر هاد la vidéo في الحساب تاعو على التيك توك وينبه الناس من حاجة راهم يشريوها وما يعطوا لها حتى أهمية. Bon، ماشي كامل الناس، كاين الناس اللي تعرف، mais الاغلبية الناس ما تعرفش. كي تروح تشري خاتم تاع ذهب، خاصة الناس اللي تشري خواتم اللي فيهم الحجرة هذيك من الفوق كيما يسموها زعما diamant. هيا خليكم على فيديو خوتي ونعاود نرجع لكم. قبل ما نبداو la vidéo ما تنساوش تخلوا لنا j'aime و abonner في هذه القناة. السلام عليكم خاوتنا، اليوم جيتكم بحقيقة أغرب من الخيال، أقسم لكم بالله أغرب من الخيال. هاي خوتنا العزاز، دير إعادة النشر الفيديو دا، ارجعوا رحمة على والديك باش الناس الزواولة ما يتكلحوش، surtout الزواولة خاوتي. هذا الخاتم تاع الزواولة خاوتي، قسما بالله هذا ما يشريش واحد لاباس، يشريو مساكن غير الزواولة. يا أخي دير إعادة النشر، إني نهضر معاك خويا، شاركنا في الخير هذا بارك الله فيك. وشوف واش راح نعلك في اخر الفيديو. تفرج تفرج صاحبي، تفرج خويا الزواولة كيفاش راهم ياكلوا فيهم. تفرج، هذا واحد اللي عنده صور الله ما يشريه، بصح تفرج الزوالي مسكين كيقول له خاتم هذا حسبوا لك ب2 ملايين يعجبو، فهمت عليا؟ تفرج خويا la suite، تفرج، قلت لك حقيقة أغرب من الخيال. تفرج الخاتم شحال فيه، غرام فاصل 3. تفرج أخي العزيز، تفرج تفرج تفرج، غرام فاصل 1. بيتنا برك. يا هل ترى احنا مسلمين؟ يا هل ترى احنا مسلمين؟ هاي هادي راهي خاوتنا الزواولة خاوتي، والله راكم بعينيكم تشوفوا. يا قلت لكم يا جماعة، يعني نبقى هكا، الحاجة اللي لقاها فيها الحرام اني نبارطاجيها لكم يا جماعة من الاخر، وما نخاف من حتى واحد، نخاف غير من ربي. خاوتي تهلاو في اعادة النشر و j'aime و commentaire، رحمة على والديكم، نصحوا خاوتنا الزواولة، بارك الله فيكم، السلام عليكم. كيما شفتوا خوتي ال trafic اللي راهو صاري في الذهب، والناس اللي ما فهمتش كي تروحوا تشريو الذهب surtout الخواتم ما تشروش اللي فيهم les pierres، يعني اللي فيهم ال diamant، الحجرة هذيك من الفوق ما تشروهمش، خاطش كيما شفتوا راهم يبيعوا لكم الحجرة تقريبا كيما سعر الذهب. والدليل على هذا شوفوا كي تروحوا تشروا عليهم الذهب، كي تجوا تشروا عليهم خاتم بالحجره هذيك يوزن لكم الخاتم مع الحجرة هكذا، وكي تديلو نتايا خاتم تاعك فيه ال pierre فيه ال diamant هذيك تقول لهم بيعولك، هو كي يجي يشري عليك يقول لك الحجرة نحيها، يوزن لك الذهب وحده باش يشري عليك، يسمى كي يبيع لك بالحجره، وكي يشري عليك يشري عليك بلا حجره. ان شاء الله ال message يكون الحق، وهذا خونا نقول له بارك الله فيه اللي ينبه الناس على هذه الظاهرة اللي راهم يديروها. ماشي كامل خوتي، ما نجمعوش، كاين ناس يأنبها ضميرها كي تقول له خاتم تاع diamant اللي فيه الحجرة هذيك يقول لك ما نخدموش، خاطش على بالو واش كاين. رانا نهضروا على الفئة هذه اللي راهي تبيع الخاتم بالحجره. وهكذا خوتنا رانا لحقنا نهاية la vidéo، ما تنساوش تخلوا لنا j'aime و abonner لهذه القناة. اتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام.